المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. كي دايرين احوالكم وليداتكم؟ كي دايرين العائلات؟ برك عواشيركم. هانتوما اخوتي تابعوني في هذه القناه، عندي قناة جديدة، اول فيديو في القناة، وبغيت نشارك معكم العشيوه ديالنا. كنشكركم بزاف اخوتي على المتابعة ديالكم. اللي غادي يدخل القناة ديالي مرحبا بكم، مرحبا بينا عندكم. نتمنى البنات اللي كيشوف القناة، هاد القناة جديدة، يديروا لينا تعليق واللايكات، شو تقولي لنا الرأي ديالكم في الفيديو. مرحبا الف مرحبا، ديروا لنا تعليقات زوينين البنات، ديروا لنا اللايكات، شي تعليقات يكونوا زوينين، مكانوش ديك مسمومين. هانتوما البنات هنايا ذبحت واحد الدجاجة بلديه، نتوما البنات ذبحت واحد الفروج بلدي، بغيت ندير العشاء. هنا البنات lessieur طيبتو، عاد حطيتو تبرد شوية باش نحط فيها اللحم. انا جاية لهنايا، جاية الكرسي، ما قديت نوقف في الكوزينة وجيت الكرسي في المراح البنات. نتوما البنات هنايا درت وندير العشيوه ديالنا، تبارك الله درت شي دجاجات مزيونين البنات والله العظيم. وهنايا البنات هنايا غادي نديرو العشيوه ديالنا. نشكركم بزاف البنات على المتابعة ديالكم، وكنشكركم. قولوا لي الرأي ديالكم على اول قناة ديالي، هذه اول قناة البنات، اول فيديو في القناة. قناة ثانية البنات، عندي قناة قديمة وهذه قناة جديدة. كنتمنى باش تتابعوني في هذه القناة، وشاركت معكم العشيوه ديالي. اول مرة غنحط الفيديو جديد في هذه القناة. صافي الله يجعل البركة. هي البنات اللحم اللي غندير هنايا، عندي كمون، ها هي البنات كمون، وعندي اسكنجبير، اسكنجبير الحرقوم. او عواشيركم مبروك البنات. هذا الفيديو البنات راه درتو قبل العيد الكبير، الله الا الناس يوجدوا للعيد. اول فيديو عندي في القناة قبل العيد الكبير، وباقي العيد الكبير البنات هاد شي 4 ايام. وبغيت ندير هاد الفيديو باش نحطو في هاد القناة. شوفوا البنات هاد الدجاجة هادي اللي ذبحت ليها، تبارك الله اللحم ديالها غزال. تما البنات وهنايا هاد اللحم هادي غادي نشرملوه هنايا في هاد العطريه. نتوما البنات الغزالات غنشرملو في هاد العطريه. ايوا غادي ان شاء الله نشارك معكم العشاء ديالي. غندخل هاد العطريه البنات لهذا، ما بغيتش ندير يديا حيت فيها الحرقوم، داكشي علاش البنات درت غير الموس كنحرك في العطريه باش ندخلها اللحم. هانتوما البنات الغزالات غادي ندير البصيله، وعندي واحد الفلفله حلوة غنديروها، ندير شوية القزبور، شوية الحامض الا لقيتو في الثلاجة البنات، حيت اصلا راه عرفات العشاء. وهنايا البنات غادي ندير هاد البصيله هادي، شفتوا البنات قطعت هاد البصيله الصبيعات شاركوها معاكم، حيت انا الكوكوط غادي نسد عليها. انا lessieur اللي مهم راه شحرته هو الاول، حطيته هو الملحة. دابا غادي ندير هاد اللحيمات وغادي ندير ليه هاد البصيله فلفله حلوة. فلفله حلوة البنات راه كتطلق الماء كتذوب ديك الساعات، كتجينا الماء ديالها كطيب لينا في اللحم. هادشي اللي عندي. يعني كاين البطاطا البنات، وكاين خيزو، وكاين الخضرة في الثلاجة. والله تقديت نيت الخضرة، حطيت شوية الخضرة باش نحطوها للعيد، من ورا العيد ما كتلقايش البنات الخضرة هنايا. باقي ليا شي حاجة اخرى غنجيبوها بحال فاخره، بحال الزيتون، شي البرقوق، واش داكشي ديال العيد. ايوا هانتوما البنات نتمنى تعيدوا على خير وبخير، عواشركم مبروكه. وديروا لي ال like، ها هو الفيديو في القناة الثانية. ايوا هانتوما البنات الغزالات دابا غندير الملحة. انا هذه شوفوا البنات ها انتم غتشوفوا فيها، خديت الملحة. ملحة ان شاء الله، نديرو كردلاس ونديرو القديد. غنشاركو معكم الفيديو ديال الحلوة ان شاء الله، نديرو الحلوة ديال العيد. نشارك معكم الفيديوهات ديال الذبيحة، ما كيخليناش اليوتيوب البنات نحطو لكم الذبيحة، ما كيبغيش اليوتيوب نحطو الدم في القناة. ملي كنحط الفيديو فيه الدم كيقولوا لي مسحيه. ها انتم البنات درت هاد الملحة الغليظة، ما عرفت كاع كيف ياك ما غيجي المرقه محمضه. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات. ها هما شفتوا الكوكوط ديالي، دابا غادي نديها نشعل عليها مزيان تشحر مزيان، ندير شوية د الماء وديك الساعات نسدو عليها باش طيب لينا. هانتوما المشاهدين ديالي، شوفوا تبارك الله الدجاج ديالي طايب، شوفوا المرقه تبارك الله كي جات غزاله خاطر البنات. ما شهيتكم اخواتاتي، جيت دار هاد المغرف ديال الحريره باش نهزو اللحم. عندي هذيك ديال الشبكة والله ما قلبت عليه ولا فيا اللي يدور عليه. شات الوقت البنات باغا ندير نحط العشاء نتعشى. شوفوا تبارك الله خيرات الله من جهة اللحمة البنات والمرقه، الله يحفظها والله يرزقكم البنات. ايوا نتمنى القناة ديالي تعجبكم، ها هو الفيديو في القناة، ديروا لنا التعليق البنات، شجعونا، ديروا لنا اللايكات، عطيونا الرأي ديالكم على هاد المريقه هادي. واقيلا البنات كثرت المرقه، يعني ما فيها بس خبز ديال الحانوت راه كيهز المريقه. هذه هي المرقه ديال البنات، هي العشاء ديال اختكم. نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. تبارك الله شوفوا البنات تبارك الله اللحم ديال الدجاج تبارك الله غزال. بغيت نقطعو معكم البنات واحد شوية. شوفوا البنات تبارك الله، شوفوا كي ولا والله الا جا تبارك الله، ما تقولي الدجاج تبارك الله تقولي على المعزي. يلا بسلام عليكم، حتى الفيديو جديد ان شاء الله. ديروا لنا تعليق الفيديو البنات وديروا اللايكات. السلام عليكم، حتى الفيديو جديد.